نشوف دورك. Let's go. موقع Rocket League Exchange يوفر لك كل اغراض Rocket League، سواء على ال PlayStation، Xbox، Steam، Epic Games. يوفر لك كل طرق الدفع. رابط الموقع في ال description، والموقع معرب بالكامل. لا تنسون تستخدموا كود الخصم VSL. السلام عليكم، اليوم جبتكم مقطع جديد. اليوم جايب لكم مقطع منوعات Rocket League. للامانة منوعات من اصعب الاشياء اللي تقدر تجيب فيها لقطات، يعني صور مده 3 ساعات، من بكره اصور ساعتين او ساعة عشان اطلع لكم مقطع 10 دقائق. ما امزح ترى، صدق. احاول اجيب لقطات اللي تضحك، احاول اجيب اللقطات اللي فيها لو شوي تعليق، احاول اجيب اللقطات اللي فيها سيفات خرافيه، في نفس الوقت احاول اجيب لقطات يعني تظهر من جهتي انها كويسة. قبل ما ابدا المقطع لا تنسون زر ال like واشتركوا في القناة كنتم مشتركين، واعتذر اني ما نزلت مده، من الخميس اللي راح ما نزلت مقطع. اللي يتابعوا المنتدى حق اليوتيوب ومفعلين زر التنبيهات يعرفون اني سويت تصويت، فاللي ما شاف تصويت يدخل المنتدى ويصوت بالالعاب اللي راح تكون في القناة باذن الله خلال اسبوع اقل شيء، يعني يمكن تكون في ذا الاسبوع بعد. لا تنسون كود ال item shop VSL، واللي يبغى يشتري اغراض Rocket League عندك موقع Rocket League Exchange، الرابط في الوصف، كود VSL يخصم لكم 3%. credit عندهم ارخص من اللعبة. نصيحة نصيحة نصيحه، اذا تبغى credit نصيحة اشتري من Rocket League Exchange وارخص من اللعبة. يعني ما ادري ايش اقول، بس اذا تبغى تشتري الرابط في الوصف، قناة سما في الوصف. وطولت عليك ما اعتذر، بس حبيت اشرح لكم كم شيء ويعطيكم العافية. كود نمشي VSL مثل كود ال item shop، تخفيضات كبيره، فاللي يبغى يستخدمه راح يفيدني، وبس استمتعوا بالمقطع. Let's go. والله قريت. والله تدري اني سويت flip بس ما سواه، يعني انها بتصير اقوى من كذا. والله كانت تكون رهيبة. أوه. يا ساتر. ما اقدر، wow. What، اي what، وش ذي؟ والله سريع مرة. يا ريدار كانديل. ايوه. لا تكفى. ابلع. Nice. شوف شوف كيف جاء، شوف كيف جاء. شوف هنا صدمته والله، بس ما ادري ايش صار. شوف. Okay، هو اللي معطيك اياها صح؟ لا، ليش ما نولت؟ والله نولت. ابلع، عندك عندك. جاء جاء. جاك. Block لالي. اي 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 اي. Bro bro bro، لو ضيعها. الحمد لله. بغيت اضيعها يوم قلت لا تضيعها. شوف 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 الطقه، شوف الطقه بس. انا انقهرت من الطق. ايوه، okay. الو، هذا كيف شطف هذا؟ ثاني ذا. لا تكفى لا. Okay، ما معي boost. بس السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم ياسين. ها بيسأل، يلا روح double touch، nice. اشوف دورك. Let's go. ايوه. يا ساتر، اوف، nice، ايوه. ايوه ايوه. Okay، يا امشي فيها. What save، what save، what save، great pass. مستحيل يصير fake على ذولي هدف. يلا. خله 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 خله. هو هو. أشوى. والله والله هو. ايش حسبتها انت؟ بغيت اطقك بس ما عليك هدف. يا شكلها ابلع اسطورتي. مو هدفك طعم. أوه. القهر. طيب. Double the goal. مس مليون مرة ولا جات. كيف ال assist لهم؟ الله يعطيك العافية. ما عليك. يوم ضمن انه يمسك ال controller صح؟ ما عليك. حلو ال pass. ما عليك. نظام الصاخة انا علم. هذا ceiling الحين، ما عليك. يلا سن. والله معرقين مرة ذول، ايش وضعهم؟ صح. لك. Air ايش هذه بالضبط؟ هذا air، ما معي boost. هاي ال fake، شوف شوف ال fake. اوه. تاكد؟ شوف شوف شوف. لو جت يا ساتر. كانت redirect. لا ما تسجل. هذا ال fake، هذا يسمى fake ابوي، هذا يسمى fake. انا مساعدك ترى، مساعدك، رحت فجرت الثاني. ايوه. Double touch على الارض. Challenge. كيف اضبطك؟ قهر والله. جلاها. اخر انقرع سلوم. طام الباس اسامة الان. هذه عند ابو سامة، ابو سامة يفيك يطلع ويطلع يسوي jump reset. اول مرة تضبط مع jump reset fake. والله ترى بعيدة معليش يعني على المرمى. Jump reset يا رجال. طيب خله ممكن. لا سلوم. Good save. Okay. والله اني قاعد save قبل ما يصير الهدف. شوف قاريها. سلومي يحاول، سلومي يراوغ، سلومي يفيك، سلومي يجيب جول. حلقي. سلومي يحاول يسوي ceiling، ceiling جاب فيه العيد، ما في boost. لك والله كان ماشي على الارض. GG امشي. GG. اشرح لي ايش قصدك انت؟ سوي flick تكفى. الله عليك، تقول تكفى، راح افجر الثاني، راح افجره، راح افجره. اقسم بالله العظيم انك بعصت، ابغى يخش يا اخي لو Overtime. والله العظيم مو feel good، قسم بالله feel sad ورب العباد. سلوم يحاول جرب. طع طع. طع. Okay. والله مو انا، والله. لا لا مشيت الكاميرا. ناخذ اتصال ثاني ونقول الو. لا بفجر والله بفجر والله. والله العظيم double touch. هذا في امه شاده. اوه حلو. Ceiling، ceiling، ما في ceiling. ايش اللي سوى قبل شوي؟ سويت تضحك علي ها؟ مو بهدف. لا يلا bro. تعال اقول لك تعال. Fake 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 fake. Okay. لا لا لا. ايش سويت انت؟ نطيت بالغلط صح؟ لا علقت سيارة بالعارضة. يلا يلا ceiling، انا بروح افجر. سبحان الله. يا ما اشوف شيء والله اني ما اشوف شيء. انت مو موجود. Okay okay عندي. لازم تطير معها، حرام والله تسحب عليها. هاي ليش تبعدين؟ ليك امسك جول. وي ايوه يمدي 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 والله يمدي. شد عليهم. روح روح روح، قاعد صدمة. روح روح تكفى روح، ابغى يريحها شو. حلوة بارك. لا بطيئه. والله حرام. Sorry تبيها؟ فصل نتك. كيف جريت بك؟ لا يا bro فصل نتك. اعطيتك وضعية ceiling سيده كذا، قلت اشوف شو رد فعل. متعود على فصلة النت ها؟ Come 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 يا bro، come يا bro، come come، عشان ما يصير double touch. لو انه 3-3 كان شفت هذا راح المرمانه. يلا نشبت لهم ها، نروح. يلا يلا. ينتقم كذا. والله حاولت افزع معهم يا شباب بس ماشي لم تزبط. nice. واحد ادفع. لا ايوه. what شلون جت كذا الكورة؟ عادي عادي. سلم فيكني. تقدر؟ امشي. عطني كورة بسرعة. عطني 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 لا. كانت air dribble double touch. okay هذا قاعد يبعص. امشي امشي امشي. حقد حقد. ترك الكورة راح يصدمني. والله وسخين، لعبهم وسخ. fake fake fake. لا جاي يصدمك ترى. ها اسيهم. لا لين نفس كذا يا اخي. يلا يا اخي الوسخ. طعم الجرات قسم بالله بالروقان يا ساتر. بلهد. والله حلوة. لا. امشي. لقطة امشي. وش طقيته؟ وش حجت فيه؟ مديك. okay والله لا انشب والله. اكبر. لا طب ليسا. nice. سريعة مرة شتتك. yep والله قهر. لو في boost جيب جيب. طيب والله العظيم اني قاريها. ايوه okay ناط في وجهه كذا. السلام عليكم. جول ما عليك ان شاء الله. اعرضه. I read it man. I read it man. nice. والله على بالي برا خلاص. لا والله كنت اطقطق. ها.